السلام عليكم اصدقائي، شلونكم؟ ان شاء الله كلكم بخير وصحة وسلامه. اليوم جايب لكم برنامج جديد، برنامج ثيرا فولور، لكن هاي النسخة معدل عليها، يعني تقدر ترشق منها يومين 10 K انت وتعبك ويا هذا البرنامج. تمام قلبي؟ تمام. جايب لك اليوم طريقتين، اللي هي الاولى ثغره، والثانية طريقه تجميع جدا ابد ما راح تنحظر بيها. تمام قلبي؟ اذا انت ما تحب الحظر. تمام قلبي؟ تمام. حبايب قلبي، اللي يحب ارشق له متابعين انستغرام دول لا يتعب روحه ولا ايش، مجرد على بيوزر خمس تعليقات، انا راح اختار واحد ارشق له 500 متابع. قناة العروض الرشق تحت في صندوق الوصف، كله عليك تختار العرض اللي يعجبك، وان شاء الله انا ما راح اقصر وياي احد. okay قلبي؟ راح ندخل على شوف قلبي، راح نستخدم بالشرح مالتنا هاي البرنامجين. شوف قلبي، اول ما راح تيجي تدخل على الفيرا فولور، هو ما راح يطلع لك حقوق او غيرها. لا قلبي، انا ما خليت عليه حقوق لان عندي شغل وما يعني ما جاي افضى هواي. تمام قلبي؟ وجاي اصوركم بوقت كلش متاخر اللي هو 11 الساعه. تمام قلبي؟ انت تقدر اذا انت يعني تحب تتاكد اذا هو معدل عليه او لا، تقدر تدخل النسخة الاصلية وتدخل هاي النسخة وتشوف الفرق بينهن والفرق بالحظر. تمام قلبي؟ تمام. تدخل على تسجيل الدخول باستخدام تسجيل دخول جديد، وراها تسوي في وقت لاحق اللي هي العلامة الحمراء، وراها تسوي تسجيل دخول جديد اللي هي العلامة البنفسجية. هنا تدخل حساب وهمي، ابد لا تدخل حسابك الاساسي، يكون حساب وهمي جديد. يعني انت شلون تسوي؟ انت راح تسالني شلون نحن شلون اسوي حساب جديد؟ شوف قلبي، انا شارح لك بالفيديو السابق اللي هي الثغرة جدا يعني فعالة لحد هسه، انه هي تقدر عفوا، تقدر تسوي بها حسابات وهمية بدون اي حظر نهائيا. انا هسه حاليا سويت هذا الحساب الوهمي اللي راح ادخله هسه حاليا بالبرنامج، وكل الحسابات اللي جاي ارشق بهن من خلال هذا الثغرة اللي شرحتها انا قبل. تمام قلبي؟ تمام. خلي ادخل حساب وهمي وارجع لكم. قبل بس بعد ما دخلت حساب وهمي تسوي دخول الى النظام، راح يسجل وياك البرنامج بدون اي مشكلة، وبطريقة جدا سهلة وسلسه. تمام قلبي؟ تمام. شوف قلبي، هسه راح اسوي لك اهلا بك من جديد. راح ينطيك 10 نقاط متابعة و10 نقاط لايكات، راح ينطيك حدد وتابع عفوا. شوف قلبي، اول ما راح تدخل عليك راح يطلع لك هاي الواجهة. انت تجي تسألني لحن شنو هاي الواجهة؟ حبيبي، هاي الواجهة اللي هي يعني حتى تعدل على الحساب. إن انا قلت لك تحط حساب جديد، ابد لا تغير به، ولا يكون حساب قديم ولا يكون حساب مستعمل، لازم يكون حساب هسه طالع من الفرن وتحطه بالبرنامج. تمام قلبي؟ تمام. هنا تسوي على التبديل التلقائي، وهنا ايضا اصلح القضية، وهنا التبديل التلقائي حتى يبلش البرنامج يشتغل عندك بشكل فعال وسهل وبدون حظر. تمام قلبي؟ تمام. خلي اسويهن، تسوي اصلاح القضية، وراها تسوي على التبديل التلقائي، هو راح يعدل لك الحساب مالتك ويخليه بدون حظر، او يعني يقلل من نسبة الحظر. تمام قلبي؟ تمام. شوف قلبي، هسه هاي راح تسوي لك مساعدة، مو مشكلة، نترك هاي السالفة كلها. شوف قلبي، هاي شارح لكم انا عليها عفوا 1000 مرة، فما يحتاج ارجع اشرحها. تمام قلبي؟ تمام. نرجع هنا ونشوف شلون طريقة التجميع. شوف قلبي، انت اول ما راح تجي راح تطلع من البرنامج بعد ما تسجل حساب وهمي وتطلع من البرنامج، تروح على الضغط التلقائي اللي راح اخلي لكم اياه رابطه اسفل الفيديو بقناتي بالتليجرام، وايضا في فولور راح يكون بقناتي بالتليجرام. تسوي على اللي هي الاولى هاي، تسوي لها تمكين، وراها تطلع وتروح على الفيرا فولور. ايش راح تجي تسوي؟ راح تجي هنا على اتبع وتسوي لها، ايش راح تجي تسوي لها؟ تسوي لها يعني تحدد هذا العلامة الموجودة عندك تسويها على اتبع مثل ما جاي يشوف قدامك، وراها تسوي هاي العلامة اللي هي علامة البدء. راح يبلش يجمع البرنامج وياك بدون أي مشكلة وبطريقة جدا سهلة وسلسة. خليني أسوي له إخفاء عفوا، حتى ما نواجه مشكلة اللي هي مشكلة البطء بالبرنامج. تمام قلبي؟ شوف مثل ما جاي شوف قدامك سرعة البرنامج جدا سريعة. هسه راح تظل تجمع نقاط الما يصير يعني يتوقف عندك الجمع. شلون يتوقف؟ لا حبيبي ما تنحظر، يعني هنا يعني يظل يتابع بس ما يزيدن اللي هي نقاطك. هسه 20 مثلا، انت تظل تتابع وما يزيدن عن ال20، يعني يظلن 20. شوف قلبي، هسه مثل ما جاي اشوف قدامك جاي يتابع لكن ما يزيدن عن ال20. ايش راح اسوي بهاي الوقت؟ ايش راح تجي تسوي؟ شوف قلبي، راح بعد ما يصير لك هاي المشكلة اللي هي مو مشكلة، هي لازم هاي يعني شيء من الثغرة، إذا يعني ما صار لك فأنت تجرب حساب وهمي جديد أو حساب يعني ظل جرب إلما تصير لك هاي الثغرة اللي هي يعني يقوم يسوي لك اللي هي يعني يتابع هنا لكن ما تنحسب لك نقاط. ايش راح تجي تسوي؟ راح تروح على المثل هنا وتسوي إخفاء الصورة أيضا حتى ما تواجه مشكلة، وتسوي هنا وتجمع أقل شيء 30 نقطة، أو يعني تسويها هاي نقاطك تصير 30 أو فوق ال 30 يكون أفضل، يعني يسوي لها مثلا 50 نقطة تكون جدا كافية. خلي أسوي هنا وأرجع لكم. شوف قلبي، بعد ما هسه لاحظت شيء جدا مهم اللي هو، شوف عمري، من اسوي بدء ما راح يبلش يجمع وياي، وليش؟ شنو هاي المشكله؟ شوف قلبي، اذا صارت لك هاي الشيء، يعني الثغرة اللي راح اشرح لك اياها حاليا شغالة عندك 1,000,000%. تمام قلبي؟ تمام. شوف قلبي، هسه يعني انا ما احتاج اي شيء، فقط راح اروح اطلع من البرنامج وارسته من جديد ونروح نجمع متابعات بدون اي مشكله، ومثل ما جاي تشوف قدامك بسرعة جدا سريعه. تمام قلبي؟ لكن البرنامج به مشكلة جدا سهلة وإن شاء الله حلها يعني جدا بسيطة، اللي هو مشكلة إنه هو ما يتابع، يعني عفوا، يعني ما يدز لك متابعين بسرعة. تمام قلبي؟ شوف قلبي، راح يبلش يجمع 200 نقطة أو فما فوق، يعني تقريبا 200 نقطة وينحظر. تمام قلبي؟ بعد ما ينحظر أنت تروح تسوي حساب جديد وتسوي نفس الخطوات اللي شرحت لك إياها قبل شوية. تمام قلبي؟ هذا البرنامج ما كان يجمع، يعني تقريبا كان يجمع 40 نقطة أو 50 نقطة وينحظر. أنت جرب النسخة الأصلية وشوف ورد لي خبر، يعني هل يجمع مثل هاي النسخة اللي أنا شرحت لك إياها حاليا؟ لا، أكيد يجمع لك 40 نقطة أو 50 نقطة، إذا كلش كلش يعني 70 نقطة وينحظر عندك. هذا البرنامج راح عفوا، هاي النسخة راح تجمع لك عندك يعني تقريبا 200 نقطة أو فما فوق، اللي عنده حظ يجمع 400 نقطة و500 نقطة بدون أي حظر نهائيا. تمام قلبي؟ تمام. شوف قلبي، يجمع 40 نقطة وبدون أي حظر بطريقة جدا سهلة وسريعة جدا. الطريقة الثانية، نروح على الطريقة الثانية. شوف قلبي، الطريقة الثانية اللي هي طريقة جدا سهلة وبسيطة، إنه أنت تيجي تسوي، عفوا، خلينا نوخر هذا بقى ما نحتاجه، تيجي تسوي على مضاد الحظر، وهنا تسوي على 5 ثواني وتسوي له إعجاب ذاتي، راح يبلش يجمع وياك نقاط كل 5 ثواني، ينطق نقطة عملات اللي هي ال like. انت تقول لي انا شو استفاد من عملات ال like؟ شوف قلبي، راح تروح هنا على اللي هي منزل المكتوبة هنا وتسوي لها تحويل والتحويل، وهنا تقدر اللي هي من خلال هذا الخيار تسوي مثلا 22، هو لازم اقل شيء يكون عندك 100 نقطة لايكات حتى تقدر اللي هي تحول. تمام قلبي؟ تمام. تحول يعني شوف عمري، مثلا عندك 100 نقطة لايكات تحولها الى 40 نقطة متابعة. تمام قلبي؟ يعني مثلا هاي عندي 100 نقطة اسويها 40 نقطة متابعة مثل ما جاي اشوف قدامك يا قلبي. هاي طريقة جدا سهلة وسلسة، لكن انا افضل الطريقة اللي قبلها، لان الناس اكو هواي ناس ما يحب يعني ينتظر ولا يحب هذا الهوسة كلها، يريد رشق بسرعة. انا انصحك بالطريقة اللي قبلها. تمام قلبي؟ تمام. عفوا، اللي هي الثغرة. تمام قلبي؟ تمام. حبايب قلبي، اتمنى استفادت من الفيديو، لا تنسى like والاشتراك وتفعيل زر الجرس. مع الف سلامة.